السلام عليكم الجميع. أخيرا إدراج عملة هامستر على منصة باينانس يوم تقريبا 26 شهر 9 غيتم الإدراج ديالها. إلا شفتو غادي نضغطو هنا على ال airdrop. هانتوما كيما شفتو كاينة في باينانس، كاين OKX، كاينة بايبيت، كاينة ال wallet تيليجرام، كاينة Bybit Exchange، كاين بزاف ديال المحافظ اللي غادي تم الإدراج ديالهم يوم 26 سبتمبر. الا كنتي مازال ما اشتركتيش في ال airdrop ديال هامستر مازال عندك الوقت، يمكن لك تشترك. هاي تلقى الرابط ديال ال bot، تلقاه في اسفل في الوصف اسفل الفيديو، يمكن لك تدخل ان شاء الله وغادي تتبع. وكاين حتى التليجرام غادي يشرح لك كيفاش دير تجمع اكواد والطريقة تفهم كيفاش باش نتيا يمكن لك انت تستافد من ال airdrop هذا اللي هو معروف في العالم، الهامستر اللي هو airdrop اللي هو كبير وكبير بزاف. الناس بزاف ديال الناس راه خدامين فيه، ملايين ديال الناس راه خدامين فيه، وغادي تكون واحد العمولة اللي هي مزيانه. اليوم درت لكم هذا الفيديو هذا خصيصا باش غادي نشرح لكم كيفاش يمكن لك تربط المنصة ديال باينانس. حنا كنعرفوا بلا من الاول كاين الناس اللي رابطين عندهم المحفظة ديال les wallets ولكن بالمحفظه ديال التليجرام، ولكن حنا غادي نربطو دابا احسن بالمحفظه اولا بالمنصه ديال باينانس. الا شفتو هنا غادي نضغطو على باينانس. هنا اش تيقول لك؟ تيقول لك الا كانت عندك الا ما كنتيش مسجل في المنصة ديال باينانس كيمكن لك تضغط على no let's create it. الا كنتي مسجل في باينانس كتكتب yes I have it. غادي دابا انا عندي المنصة ديال باينانس، غادي نكليكي على yes I have it. هنا اش قالوا لك؟ هنا هما دو عاطينك التاريخ يوم 21، ها هي كما شفتوا في التوقيت العالمي. عندك هنا حاطينك في قالك هنا يوم 24 غادي تحط confirmation ديال باينانس. عطاوك هنا كما شفتي هنا قالك هامستر deposit address وهنا ال memo. دابا هنا غادي تلاحظوا هنا غادي نمشي للمنصه ديال باينانس. الا شفتو هنايا غادي نهز باينانس كما كتشوفوا هنايا، نهز المحفظة ديالها، نضغط هنايا هاد المحفظة، غادي نمشي لهنا ايداع، ندير فوري ولا ندير ايداع، ندير ايداع. هنا غادي نكتب، واخا ها هي هادي عندي هامستر هنا، ولكن غادي نعاود نكتبها هنا OSTR كما شفتو هنايا. الا ما طلعتش كتحاول نتا باش ها هي هادي كما كتشوفو HAMSTR، ها هي هادي هامستر. هنا كاينه طونكوان، الشبكة ديال طونكوان. هنا خاصني نوافق على الشروط، ندير موافقة. هنا كما كتلاحظوا غادي ندير copier لهاد l'adresse الفوقانيه ديال طونكوان، غنضغط عليها تما نسخ وغادي نمشي عند هنايا ندير copier، ندير اللصق، غادي نعاود ننسخها من الاول، غادي نجي لهنا غادي ندير اللصق كما شفتوا. وهنا كنعاود نفيريفي، كنفيريفي باش ما تضيعلكش العمولة ديالك اللي جمعتي في ال airdrop. كتعاود تفيريفي الرابط واش هو هذاك كما شفتوا. ضروري هاد ال memo هذا، هاد الرقم هذا غادي تلقاه لتحت، ها هو هذا هامستر memo، حتى هو كندير ليه نسخ، كنجي لهنا كندير ليه اللصق، كنعاود نتاكد منه مرة اخرى. من بعد ما كنتاكد منه كنجي كندير save and changes، كنكليكي عليها كما شفتوا وكنتظر لان الشبكة عليها الضغط. airdrop خدامين بزاف ديال الناس فيها في العالم، ضروري غادي يكون شوية عليها الضغط، خاصك تتسنى حتى تكون عندك العلامة بالخضر باش كتم الموافقة عليك، باش حيت يكون التوزيع ديال العملات ديال اللي كيكون في ال airdrop البينونس، حتى انت كيمكن لك تلقى عندك العمولة في المحفظة ديالك. نتسناو. كما شفتو هنايا الشبكة، الضغط على ال airdrop. من بعد ما غادي تم العملية غادي نكمل لكم ان شاء الله. هانتوما كما شفتوا الاخوان، تم الرابط منصة باينونس بنجاح. اذا كان عندك مشكل في الرابط ديال منصة باينونس، تيمكن لك تكليكي على reset withdraw option تحت وكدير reset and choose another option. صافي، كتعاود تشونجيها وكدير الربط وكتكليكي على باينونس وكتدخل المعلومات ديالك باينونس، ديال l'adresse ديالك وال memo. صافي، مباشرة كيتم الربط بنجاح. هذا هو الربط. كان عندك مشكل يمكن لك تشوف هذا الفيديو وتعرف كيفاش دير تربط المحفظة ديال باينونس. وان شاء الله كنتمناو الجميع يستافد من هذا ال airdrop هذا.